كراسي فوق. بسم الله الرحمن الرحيم. يا باشا عامل ايه؟ الحمد لله. دق الشماسي. اطلعنا بس على البحر كده بسرعه بس كده. دق الشماسي يا الفيلاج. دق الشماسي. نطلع على البحر 5 جنيه وترجعنا تاني. دق الشماسي. بحر ايه يا صاحبي؟ بحر ايه؟ عايزين نطلع البحر. بحر ايه يا عم؟ بحر ايه؟ سيبها. عايز نطلع البحر يا غالي. بحر ايه يا ايه؟ بحر ايه؟ مخنوق اخوك مخنوق. بسرعه بس قبل ما الدنيا تضل عليك عشان. بحر هنا يابا. عايزين نلحق ساعة العصار يلا بس ما فيش بحر ايه الساعة دي ساعة البحر خدها رجولة ايه ساعة العصار ايه بقى عايزين نطلع نلحق البحر ساعة العصار بحر ودق الشماسي بحر ايه وين الحاجات دي الشماسي ايه مش انت بتاع توك توك اه يابا بتاع توك توك وفين البحر اراضيك فين البحر ده انا اراضيك يا عم باللي انت عايزه هو فين البحر ده بحر ايه انت هنا في مدينة نصر يلا يا صاحبي في مدينة نصر اه يابا بعد اذنك كده ابو الصحاب يا بنس سلام عليكم كلم كلم بقول له طلعنا البحر مش عايز يطلعنا توديه بالبحر يا عم بحر ايه يابا اللي في مدينه نصر هنا بحر ايه احنا هنا فين يا غالي اسكندريه حبيبي تسلم لي يلا بسرعه بقى شاربين حاجه ولا ايه بس يبقى انت كده اللي شارب لا يابا انا مش شارب حاجه انا لسه طالع ابيض هتطلع العجمي ولا المنظره المنظره ايوه عجمي لا المنتزه يا اسطى المنتزه 4 ونص يابا 4 ونص ايه 4 ونص يعني هتاخد وقت مدينه نصر هتاخد وقت وقت ايه انت فين البحر اللي هنا ده على البحر يا اسطى يلا والنبي يا اسطى عايز اطلع البحر يا يابا ازاي مفيش يلا بحر يلا والنبي يا صاحبي يابا مفيش هنا بحر يا عم في واحد الله طيب مفيش هنا بحر يا عم واحد الله بس الحاجه مفيش هنا بحر يابا فين البحر هنا يا عم انت شارب ايه يا عم انزل يابا خلينا نشوف اكل عيش انزل يلا والنبي يا غالي الله يستر انزل يا رجوله بلا يلا يا غالي بحر ايه يا عم يا جامع استنى بس يا عم بحر ايه اللي انت بتقول لي عليه ده يا عم يا جامع معاك بغلط انت هنا مفيش بحر انت هنا في مدينه نصر عايز بس انا اقول لك اللي فيها صلى على النبي انت عايز تروح فين صلى على النبي العجمي مش انت عايز فلوس فلوسك هتاخدها واجرتك هتاخدها فين انا مفيش هنا بحر واحد الله اجرتك هتاخدها وبزياده وديني البحر مفيش بحر يا ابو وفلوسك هتاخدها وبزياده الله معانا انا لسه طالعين بالله عليكم بنقول يا هادي لسه صاحب النوم الوليه يابا الوليه مسهراني طول الليل يلا يا عم بلا الوليه يا عم وانا ماله مال الوليه قاعده في الشارع طول الليل ما تقدرش انزل الصبح خلاص بقى يا رجوله اطلع بالتوك يا اسطى هو فين اللي اطلع بالتوك ما انا مش عايز اغيب عليكم تغلب على جو انا مش عايز انزل انا عايز اغيب عليك انزل يابا الجو ما تخلاش تغيب عليك انزل مرحب شهر الصوم مرحب ليالينا قعدت بامان بعد انتظارنا وشوقنا اليك هي السجارة عالية معاكم كده جامد مرحب بقدومك يا رمضان شو نصومك يا رمضان بعد انتظارنا وشوقنا انتوا خارجين من ايه؟ انا عايز اروح البحر على طول يلا بالله عليك بحر ايه يابا وبياكلك ايه؟ لا عليك يا صاحبي يلا يا عم اقول لك على حاجه صلى على النبي يابا انت مش هتعرف تعمل معاه حاجه انا صلى على النبي على الستة احنا دلوقتي عايزين نروح البحر لسبب مفيش هنا بحر يابا ومين اللي بياخد دماغك فوقي اه ايه يا عم اللي انت بتعمله ده؟ ايه يا عم؟ يابا هنا مفيش بحر انت شارب ايه؟ اطلع على البحر صلى على النبي كده بقى عشان ما تخافوش انتوا من الحياة بس اقول لك على حاجه واحد الله واحد الله فاهم بنهزر معاك بنهزر والله بنهزر تهزر ايه والله في هزار كده يا جدعان خفيه والله بص المايك اصلا باين ازاي دي كاميرا خفيه يا عم كاميرا خفيه ايه وزي يا عم واحد الله يستر طب واحد الله كاميرا خفيه يا جدعان هقول لك حاجه يا حمادي تعالى يا ابو الصحاب يا عم والله ما تزعل يا جدعان ما مش كده يعني يا عم والله العظيم في حاجه عايز اروح البحر يا عم ولا حاجه انت ما بيجيلكش وقت تكون معاك بحر يا ابو الصحاب وبحر وبتاع ما تزعلش يا ابو ولا اي حاجه ده فوق دماغنا طبعا حبيبي اهم حاجه كده انا عايزك تضحك كده ضحكه حلوه يلا احلى ضحكه حلوه احلى لايك للكاميرا موافق بس اللي حصل ده ازاي يا باشا ازاي انت عليك حبيبي بص بقى بص بص فوق هنا كده اتكلم بس هنا فوق هنا ايوه بص فين يا عم الكاميرا الكاميرا ماشي ماشي يا اخويا اسكندريه اسكندريه منظره